الحمد لله شابه. C'est un plaisir pour l'Algérie. والعروض تاع الرقص والاغاني تاع اللي روجوا بهم التراث الجزائري. هذه غمضت كاع les Européens باللي عندنا ثقافه، مهما كان ما قريناش بصح psychologue في راسنا نخدموا. بالنسبة لاداء المنتخب الجزائري المحلي؟ المحلي انا pour moi لعبوا première mi-temps ما كان deuxième mi-temps دور. انا pour moi نقول الماجد بوقرة ما تحتم عليه يخسوا العشرة ما كانش، لا اللي يمد البالون ما كانش، ولا تسنى محيوز وتسنى فلان وفلان. يتم دوك لو كان ما كانش هذيك البينالتي نروحوا match nul، يلزم له العشرة.